يا ساتر، حلوه. Until the day I let you go. Until we say our next حلوه. صار. ما لا لا لا، استحي. شنو لا استحي؟ بنية كالفتاة مثل الانثى، يعني تحكي وياها كلمتين غزل منا حكايه منا حكايه لوز. تقبل بيها؟ جرب حبيبي. احكي لها شعر تقبل بيها؟ بس انت سمعها كلمتين حلوات خلاص. احكي لها شعر؟ روح جرب. اجاك علي ابو فتيان. مساء الخير. اوف، خليني اقول لك شيء. فدوى الله شلون خلقه، كل جمالك ارده خمطه. خمطة؟ اي خمطه. روح يا البطل براسك احطه. ها الله، صح لسانك. بشرني، خطها اسيا لو ثورك لو اثير؟ لا، بطل راح تحطه. وين تحطه؟ براسي. صدق تحكي؟ ايه. مو انت غشيم علاوي. ما انت مو قلت لي احكي شعر؟ اي، طلعت غير نوع. شنو نوعها؟ البنية مثل الزهرة، تنطيها ورود تروح خلاص، هاي انتهت. تصير الي. عمي يا بياع الورد، باع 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 الك الك يا ورد جور يا سمين والله. الله، قد حلوة. والله. شلون؟ ايش بيك؟ ضربتني بور باقه مال ورد فشت الوجه. صدق تحكي؟ والله كذاب، بعد ما مشى على. لا بس اسمع. ما مشى على. عرفت نوعها انا. ما بس كافي. اسمعني. كافي. عرفت نوعها شنو؟ تدري شو راد لها هاي؟ تعال شوفك. يا بنية يا بنية يا بنية. ها، شو تريد؟ خليني. ها؟ حبيبي، احبك احبك احبك، اموت عليك. سويت بقلبي يا خش.